سلام زي خبركم تخطاتلتي مدبات الزارة فلتت كمي تخنو أبزلهم سلام انتعنا نداتمننا نبنا يلومي تنتانة مدبنا كريسكركم تسافت أمي مدبنا كتكتاتلنا بخبري نعدم أبي إثيوبيا وشت أو تقوموتات كفلح كله هزبا أو تقومو كحيل كله سرعة سنكل كبد إن كله ناب كالوت قدام وحيلتاتيو زد تقعو زلو بزغنيات ذي سرعة بنتقنا جامد تشنق غزله يمثل برتاو يخون سلماو تقوموتات هزبي إثيوبيا يقرقر سلازلو كمزي زبالة دما ناب قدام وحيلتات اندات تقعيو نهزبو خامنو زفتن زلو كله قدلات إثيوبيا نمن ولدو زبل حتو ناب إيرتران كالوت هاجراتن كتقعيو زفتن زلو زيادة زحاقونون عبد زبلو زلو جن نهري زدلب زلو دمتتات سلام مونغو إيرتران تقراينيو كلتيو هزبتات إيرتران تقراين نبتي بحراوي كونتا زمدنا كيملس سرعة أديس أبا كزرقو العلن تحتن يبلالو بشمتن جنزبن زتعسبو تقراوت يخونو كالوت كبدي زمدهم إيتوبيان تسمعو زي فلت ماي زيد عمي حاسوتات توخل كيلوم شعبيه يبللو تعلما حانتيا نتات غلق إلى زله مكرراب كيت معبلن نور سلماو قربتنا كيمتنيو مش شعبيه مكرراب كالوكينات كبارا عنا بلو نهزب تقراي كبارورو يفتنو قليمكا شعبيه نتقارو رقز تفنجي كقبرم سلازدليو يبلو እዞም ካብ ዝቀደሙ መጋራታት ክረብሑ ዝጸንሑ ነጋዶ ኩናት ገና ካብ ደም ንጹሃት መንእሰያት ኢትዮጵያ ብፍላይ ከዓ ኣብ ሕሰም ህዝቢ ትግራይ ክኸስቡ ከም ቅድሚ ሕጂ ፋብሪካታት ኣጥርዮም ዝኸስዑ ሕጂ እውን ባህጎምን ሕልሞምን ሕምስምስ መቕጻል እዩ ኣብ ትግራይ ብሓፈሻ ድማ ብኢትዮጵያ ዘቦናን ቅሳነትን ርግኣትን ከይሰፍን ኢደ በይዛ ሓንከርቲ ኮይኖም ወደኽደኽ እንተበሉ ከዓ ክድንጽወና የብሉን قال تمالي على زوج أبطاب أزازي فلي أحدو دعمن سريع رابي سابورت فورس ليتنال جنرال محمد حمدان دقالو إرترا بزا سلطنتهم سراويتنا تسعيرنا بمبال يخصصالو أبدي حميتي بقانق عرب زهبو مجلس خمسيبل سياسة فوركين بعلون زي أمن اللوم ترنفات إسلامان جل البرهاني زرقب زلو ترنفات مخانون كل سندات قلنا زي أنصار روحيو تباح زوم ترنفات ألاتو كهونيوم يزبل نسو وسيغاب إيرترا زسلطنو سراويت البرهان نسعرتو حايلتات دراخ منبارو كحبا أبا قربا أوانقن حيلو أخاقيبو أبرسي بورتو سودانن كبابيان مدقعتي كمزفنون فكيرو زلو زي مستيلوغ أبي أحمدنا بورتو سودان زي تقوعزو أميرنا كنريان تخينا أبا بوستا تعاشقو زنبرا ملأختي أبي أحمد انتاي منبارو كنردو آيت أقمنيو نالباتون حميتي أبرسي بورتو سودان مدقعتين تخفيتو دقاف منغست إيرترا بترت أرتات تمليون مدرات زعلمه معلباتيو من محدار أبي أحمد أبا سودان زلو أهادوتات سراوي تقراي TDF بتكنولوجي أطوارات المريتن أيرن زتسنية فتاني مدربة داوقات تسحيلهم شتوهم عويتهم نبا تقراي إثيوبيا كأنعو يدالو مهلو حبريتا ألو بز مخنع دما أبا دوبات سودان المعراب تقراين سراويت مقلبات أتوكيرو كسرح كأنيلو انتهنا جن إذن أهادوتات سراويت تقراي نبي إثيوبيا كأتون زخيل أفتقتات بوغن دوب سودان تراي كم زي كونه كل زردو حقيو كم زفلت حالتات دعم سريع عبز ساعتي كم مبزحتو كبابتات سودان تتساريكم أبا دوب دارفورن وشت أو جزء دوب سودانن يركبو بزيك أربع معلتاتون سعرتهم كوكوت أترولو زي كولو أبالات دعم سريع برسي سلمان زي قاتات زسكح كحكتلت كفتسمو زرقي فيديو أبا محبراوي مرخبيتات كزور كأني لا كم تزبها زلو أزازي دعما سريع ليتنال جنرال محمد حمدان دقالو حميتي نبي كتما بانغوي مأكل ريبابليك أفريقيا كم زهادة مهين نقرالو نبي إثيوبيا كيدو دوبا لو زبل زرباتاتون لو أبزي فيديو حميتي مغنيات سعرتهم إيرترا مخانان مثلتني سراويت معسكرات كفيتا قد كم زقابرتو يزخصص لو أزازي سراويت منغست السودان جنرال عبد الفتاح البرهان حالتات دعما سريع سعرتو كي تقبلو كنا توديو أين بلنينا كبل قليت لو بخالي وغن ولا تهدو سراويت تقراي TDF سخونون أبا متراق ازي قويتوت كنا زخون الدعم سريع عبقر يوزلو كما كان نيزي أفنيا وطا قدات إثيوبيا نبر أمباسادر دينا مفتي إيرترا كابا زحزتو قزات إثيوبيا كتوت محبرة سب عالم تغطغ قبر تقوي له
بتمساسالي نابورت السودان زاتو لوخات من محدار أبي أحمد بزي فرة مليسوم ألو بخلت سنة للتشعين إسران حموشن بريدوان حسين جيتا ردان زمرح لوخ من محدار أبي أحمد نابورت السودان دحر مئتهم بريزيدنتاوي الأولاو بايتو السودان ليتنال جنرال عبد الفتاح البرهان كرخبهم فقادين كم زي مخانو بزي فرة نبعدهم كم استمسو تجليتو كم زفلت أبزع على ورحي سنة للتشعين إسران أربعتن أبي أحمد بأكالو بورت السودان بتحب زي فرة مملاسو يذكر ኢትዮጵያ መጋበሪያ ኢማራት ዓረብ ብምዃና ምንሰራዊት ዳዕመን ሰሪዕ ወጊና ኣብ ርእሰ ህዝብን መንግስትን ሱዳን ቁሉዕ መጥቃዕትታት ትፍፅም ምህላዋ ዝተፈልጠ እዩ ኣብዚ ቀረባ እዋን ኣብ ርእሲ ፖርት ሱዳን ዝተፈፀመ ናይ ድሮን መጥቃዕትታት እውን ናይዚ መርኣያ ምዃኑን ተንተንቲ ፖለቲካ ቀርኒ ኣፍሪቃ ዝእንፍቱ መንግስቲ ኤርትራ ግን ስቕታ ስለ ዝመረፀ ዓቕሊ ፅበት ይህውፆም ኣሎ ካብ ፀብፃባት ኢትዮጵያ ከይወፃና ላዕለዎት ኣዘዝቲ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ብፍቓዶም ካብ መዝነቶም ከም ዝወርዱ ይንገር ኣሎ ኣቕድም ኣቢሉ ክስማዕ ፀንሐን ሓድሽ ወተሃደራዊ ምዕባለ ኢትዮጵያ ምምሕዳር ኣብይ ኣሕመድ ኣብ ክልል ኣምሓራን ካልኦት ክልላትን ብዘካይዶ ዘሎ ቀዛፊ ኩናት 6 ላዕለዎት ኣዘዝቲ ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ ካብ መዝነቶም ብፍቓዶም ከም ዝወረዱ ብሰፊሑ ይገልጽ ኣሎ እንተኾነ ብፍቓዶም ካብ ስልጣኖም ከም ዝወረዱ ዝንገረሎም ዘሎ ኣዘዝቲ ሰራዊት ቀዳማይ ብሪጋዴር ጀነራል ማርየ በየነ ብሪጋዴር ጀነራል አበበ በየነ ብሪጋዴር ጀነራል ዳዊት ዮሐንስ ብሪጋዴር ጀነራል ካሳ ደመሌ ብሪጋዴር ጀነራል አለሙ አየለ ሻድሻይ ብሪጋዴር ጀነራል ሲሳይ ወለኔ ክኾኑ ከለዉ ብመሰረት ጠለቦም ካብ ስርሖም ክእለዩ ኣብ ኣሕመድ ክቕበሎ ከም ዝተገደደ ተፈሊጡ ነቲ ውሳነ ኣዘዝቲ ሰራዊት ካብ ክልል ኦሮሚያ ዝኾኑ ንትካል ሰራዊት ምክልኻል ሃገር ዝዕኑ ስጉምቲ ብምባል ብትሪ ክቃወሙ እኳ እንተፈተኑ ኣብይ ኣሕመድ ግን ነቲ ሕቶ ኣርቲቕዎ ኣሎ ኩሎም ካብ ስልጣኖም ዝወረዱ ኣዘዝቲ ካብ ክልል ኣምሓራ እዮም እዞም ኣዘዝቲ ካብ መዝነቶም ወሪዶም መጻኢ መደባቶም እንታይ ምዃኑ ኣዝዩ ኣተሓሳሳቢ ኮይኑ ምህላው እቲ ብድሕሪ ምዕባለ ዝስዕብ ምብትታን ሰራዊት እቲ ሃገር ከኸትል ይኽእል ዝብል ግምታት ወፂሎ ክብራትን ክብራንን ተኸታተልቲ መደባት ዛራ ፍልጠት ነዚ ሰዓት ዝተዳለወ ትንታነ መደባትና ኣብዚ ዛዚምና ኣለና ብወገና ሰላምን ጥዕናን እንዳተመነና ክንፍለየኩም